19/7/2012. 19/7/2012 تحرير باب الهوى على الحدود السورية التركية. هذا المطعم كان يتمركزون فيه كتائب الأسد الغاشمة وكلاب الأسد، كلاب الأسد والجمارك الموجودين هون. بإذن الله يتم تحرير اليوم باب الهوى الجديد. عناصر الجيش الحر تقتحم باب الهوى. الله أكبر، الله أكبر. وهي الأراجيل الموجودة هون.